السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم كنت باغية نتقاسم معكم هذا الفيديو هذا اللي فيه كتشوفوا الناس كيجريو دايرين الماراثون هذا. عفوا، هذا الماراثون هذا كيديروه في هنايا في السويد، راه كيديروه في المدن كلها ديال السويد كلها. دابا دايرينه هنايا في ستوكهولم، وهذا غير حبي كي تيقولوا حبي، ماشي مسابقة. هذا الماراثون غير اللي بغا كيتسجل فيه ويمشي يجري مع راساتو. كيديروا لك نقطة الانطلاقة ونقطة الوصول وشحال الوقت بالتحديد. وكي هذا دايرينو كيشفتو بالليل، كيمشيو له بالليل وكيشجعوهم، يعني راه اعمار كتكون مختلفة. هذا تشجيعات للرياضة باش تعرفوا هاد البلاد هادي كتشجع بزاف على الرياضة وعلى الصحة وعلى اي حاجة كتساعد الصحة ديال الانسان. لا من الاكل كيوريوك شنو تاكل وشنو اللي يضرك وشنو اللي ما يضركش. هي واحد الحاجة اللي لاحظت هنايا، ما عندهمش، ما كيستعملوش بزاف المواد الطبيعية بحال عندنا في المغرب كنستعملوا بزاف العشوب. تنقولوا مثلا راه شرب الحلبة، كنشربوا الحلبة ندقوها ونشربوها على المعدة. هنايا ما عندهمش هذاك الشيء، ما كيعترفوش به. الا قلت لهم هذا يعطيوك كينه، وكاين غير الكينات. هذه بلاد ديال الدوايات هي هذه. واخا هما كيحافظوا كيحاولوا ما امكن باش الواحد ما يكتبولوش في هذا l'ordonnance ديال الدواء. كي تشوفوا كيشجعوا فيهم، يصفقوا لهم في اي محطة كيلقاو عطاوهم الماء وشجعوهم التصفيقات وهذا. المهم كي قلت لكم هنايا، انا سمعت باللي نخاله ديال قاطونه، كي قلت لكم النخاله ديال قاطونه سمعت بها مزيانه للمصارن، وانا بديتها دابا، يلاه دابا اللي كملتها السيمانة وانا كنشربها، وغادي نزيد سيمانه اخرى. قالوا لي يعني لا جوج سيمانات راه غادي تبان النتيجة ان شاء الله لا كتب. على كل حال هكا حنايا في المغرب عندنا كيعطيوك الحلول بسرعة ورخيصه. مثلا تمشي غير للعطار تقول له عافاك عطيني شي حاجة ديال حريق الراس، هادي يعطيك يعاونك. هنايا لا، هنا هذه هي الدواء، تيقول لك الدواء ولا الرياضة. الرياضة هنايا داخله في نطاق ديال الدواء، يعني كاين عندنا حنايا الترويض. حنايا الترويض كيستعملوه بزاف بزاف بزاف، اللي عنده يديه كضرو، اللي عنده عظامو، اللي عنده مثلا كي كتشوفوه هنايا على طريق البحر، واحد مغني جالس كيغني لهم في الطريق كيشجع فيهم. المهم كي قلت لكم الترويض هنايا عندنا عادي، اي واحد يقدروا يعطيو يكتبوا له ورقة يمشي يدير الترويض، يعني اللي كيضر ظهرو ولا اللي كيضر رجليه ولا راسو ولا اي حاجة كيستعملوا فيها الترويض. وعندك داخل فيها حتى السباحة. السباحة كاين حتى اللي عنده عظامو كيضرو كيعطيوه السباحة، كتعاون بزاف بزاف على باش كيتطلقوا العظام ديال الانسان. بالخصوص السباحة فيها كلشي، يعني الحركة للجسم كله، وحتى هذا الصحة النفسية ديال الانسان. الدراري فايقين في الليل، نص الليل، ها نتوما كي كتشوفوا كاسين كيلعبوا، عندهم بحال احتفال دابا، عندهم بحال حفلة، هذا بحال موسم. كي قلت لكم دابا هذا موسم ديال الماراثون. فكي كتشوفوا كلشي كيجري، كلشي فرحان. هادو هما الاجواء ديال هنايا ديال السويد، كيحاولوا يخترقوا جو راسهم باللي كاين باللي موجود. وكان هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار هذا.